عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أهلا وسهلا بكم متتبعي الكرام، متتبعي قناة أسماء التعليمية. إذا أنا يعني كنصور هذا الفيديو وأنا خجلة جدا منكم. سمحوا لي بزاف على أنني طولت الغيبة صراحة، يعني هذه المرة غيبت لمدة شهر على القناة، شهر وشوية. اذا كنعتذر بزاف، و déjà لحت واحد ال post في la chaîne ديالي في يوتيوب اعتذرت فيها منكم وقلت لكم يعني ها شنو غيوقع شنو غيوقع. donc الخبر الجديد اللي غادي نقول لكم اليوم في هذا الفيديو c'est que غادي نبدا نستعد معكم لل troisième année collège، puisque هذا العام كان عندكم deuxième année، دابا العام الجاي غيكون عندكم troisième année. donc غادي نخدم معكم في القناة وغادي نكون معكم، ولكن ماشي بحال deuxième année، غنكون معكم بقوة اكبر في troisième année. نحاول نكسب الثقة ديالكم، غادي تعتمدوا عليا في الثالثة، غادي تاخذوا des notes اللي هما كبار ان شاء الله باذن الله. ما بغيتش نخيب الظن ديالكم في troisième année. طبعا troisième année ما يمكنش يعني نتوقف على النشر، حيت troisième année هي واحد العام اللي خاصو الاجتهاد، المثابره، العزيمه، يعني الاستمراريه. اهم حاجة الاستمرارية اللي بغيتها تكون عندكم نتوما وعندي حتى انا باذن الله ان شاء الله. اذا كنتمنى لكم التوفيق اكيد في ال deuxième année، كنتمنى تكونوا جبتوا des bonnes notes. وكنعاود نعتذر منكم حيت ما كملتش معكم les leçons ديال ال deuxième semestre، mais بعدا ساليت معكم premier semestre. Donc الحمد لله انا دابا رجعت لكم، وان شاء الله غنبدا معكم بقوة اكبر يعني الدروس ديال troisième année. donc هذا فقط هو كل ما يتعلق بهذا الفيديو. غير بغيت نقول لكم بلي الحمد لله غنرجع لكم ان شاء الله بفيديوهات اقوى، تقويمات شخصية اكيد غنبدا ابتداء من الاسبوع هذا من الاسبوع هذا، يعني اليوم الثلاث غادي نبدا معكم من اليوم، غنبدا نصور، وان شاء الله الاسبوع المقبل ايضا غيكون بحال هذا، يعني كله فيديوهات. نبداو حنايا نتجهزو كيف ما تجهزنا لل deuxième année من العطلة الصيفيه، غنتجهزو لل troisième année من هاد العطلة هذه باذن الله. كنعاود نقول لكم سمحوا لي وكنشكركم بزاف على الدعم ديالكم، et نتلاقاو في فيديو تقويم تشخيصي باذن الله. شكرا لكم، غير ما تنساوش انكم تشتركوا في القناة باش تدعموني باذن الله. شكرا لكم.